انتبه للوقت، -45، يعني البث صار له 45 ثانية من بادي. حلقة 117. خل نروح لقناة المنتقم، البث موجود، حلقة 117، التاريخ موجود، خاف يقول واحد حاذفه. ندخل نشوف 45 ثانية، نقدم 45 ثانية من البث. البث منطفي لان هو دقيقة واحدة يصير دقيقة، يلا يبدي يطلع بالكاميرا يحكي. انتبهوا الان، هو كاتب -45 بالبث، 30 صارت ما طالع، 42، 43، 44، 45، 46، لحد الآن ما طالع بالتلفزيون. فشلون بعد مستقبل اتصالات؟ تو بدأ يحكي، شلون استقبل اتصالات؟ طيب، هاي أول شغلة. ثاني شغلة، هذا الفيديو اللي قالوا عنه راح يقولون هواي ناس شلون طلع عن تعليقات وشلون طلع البث. أقدر أسوي الفضيحة وأفبركها ببرامج الآن راح أشرح لكم عنها، ويعرض بث مباشر مثل أي قناة، مثل ما يعرض أمير القريشي بث، أقدر أنا أعرض بث وأسوي بث وأجيب ناس تعلق، أنا أقدر أجيب ناس تعلق وأسوي هاي البث. طيب، الشغلة الثانية، إذا واحد طلع عرضه مثلا أو أهله بالفيديو، هنا راح يضحك لو راح يطفي التصوير والكاميرات؟ أريد واحد يجاوب. جيد أخواني، الآن راح نبين لكم فرق بين اللي صوره هذا الشخص واللي الفيديو الأصلي. جيد، الآن هنا ماكو هاي القماش اللي متلف دم بالفضيحة اللي ناشرينها هما، ماكو قماش. لو نرجع للحلقة الأصلية راح تلقون اكو قماش، هاي حلقة 117 راح تلقون اكو قماش. الآن راح نجي المسألة شلون خلوا بنية، شلون سووا هذا الوضع اللي الأغلب ما يعرفون انه وصلت تقنيات عالية بالمونتاج وخاصة يعني بالبرامج اللي بالحاسبة، منهن Premiere، After Effect، هذن برامج واصلات يعني مرحلة عالية اللي يستخدمونهم بالافلام العالمية، يسوون بهن شغلات يعني الانسان ما يتصورها. جيد، الان شنو راح نطلع لكم؟ الفيديو اللي سووه هم مخططين اللي صار لهم هواي، والدليل هذا الدليل. هنا قناة المنتقم قبل 3 أشهر مسوين هذا المنتدى الناشرينه انه شخص هددهم ويسوي عليهم مقاطع مفبركة. هاي قبل قد؟ قبل 3 أشهر، وسووا اللي قالوا بيه. راح اشرح لكم شلون خلوا البنية. جيد، صوروا المقطع، حطوا البنية، بعدين نشروا الفيديو بث، نشروه بث وكتبوا نفس عنوان امير القريشي وخلوا الناس تعلق، جابوا ناس تعلق على مود تبين البنية مو مثلا فد Photoshop، فصاير بالبث يعني البنية. فهاي نوع من يعني خدعوا بعض الناس. جيد، الان راح نقول لكم البنية شلون خلوها بالبث او بالفيديو.